للحجاج يا رب الورى، لكن قلبي بالمحبة كبرا. لبيك ما نبض الفؤاد وما دعا داع وما دمع بعين قد جرى. لبيك أعلنها بكل تذلل، لبيك ما امتلأت بها القرى. لبيك يا ذا الجود ما قلب هفى للعفو منك وبالخضوع تدثرا. هناك من يطوف بالبيت الحرام ويقول لبيك اللهم لبيك، ويأتي النداء لا لبيك ولا سعديك، لن أسمع كلامك ولن أنظر إليك، اللهم لا تجعلنا منهم يا رب. وواحد تاني يقول لبيك اللهم لبيك حتى ولو لم يكن بجوار الكعبة، ويأتي النداء من الله لبيك وسعديك، أنا دان إليك ومتجل عليك، الخير بين يديك، اطلب ما تريد لأنني فعال لما أريد. هذا نداء وهذا نداء. ما الفرق بين النداءين؟ الحج محتاج نية صافية، لأنك لما هتروح هناك زي ما قال سيدنا النبي الحجاج وفد الله. عارف يعني ايه وفد الله؟ ضيوف الله دعاهم فأجابوه، إن سألوه أعطاهم وإن استغفروه غفر لهم. فقبل أن تحتاج إلى مال تحتاج إلى قلب صافي. ويذكر أن حاتم الأصم وهو رجل من كبار الصالحين أراد أن يحج، لكن ما معه مال، مفيش فلوس، وقعد مع أولاده يقول لهم أنا عاوز أحج والنفقة قليلة ومش عارف أروح إزاي. يوم الثاني الثالث أحد بناته صالحة شافته مهموم، قالت يا أبي اذهب فإذا كنت أنت من يأتي بالرزق فإن الرازق معنا. إذا كنت أنت اللي بتجيب لنا رزقنا الرازق إيه موجود. قال لها المشكلة مش فيك، المشكلة في الباقي. عاوزين بقى نعرف الكلام ده لأهل البيت الباقيين. الكلام ده مش دعوة للتواكل يا كرام، الكلام ده دعوة للتوكل على الله قبل أن تعتمد على ما معك من مال. ربما حجبت عن الله بمالك، وربما وصلت إلى باب الله وما معك مال. فبيقول لهم أنا عاوز أحج. البنت قالت لهم سيبوه يروح، هو اللي بيرزق، ده اللي بيرزق ربنا. سابوه فمشى. اللهم أرني تدبيرك في أهل بيتي. سايب البيت فيه 3 أيام طعام مفيش غيرهم. يوم الثاني الثالث هو مرضاش يمشي مع القافلة اللي راحت حج، مشى متأخر عنها عشان ما يبقاش اسمه متواكل زيادة عليهم عبء، يعني معاه كده حاجة خفيفة فمشى لوحده. يشاء ربك إن صاحب القافلة الأمير اللي في القافلة وهو نايم تلدغه عقرب، فتجيله شوية سخونية يدوروا له على طبيب مش لاقيين، عاوزين حد يرقيه. واحد قال لهم أنا سمعت إن حاتم الأصم جاي ورانا، استنوا ده راجل صالح يمكن يرقيه فيخف. وبالفعل استنوا. جه حاتم الأصم فقرأ عليه الفاتحة فشفاه الله. فالراجل الأمير اللي في القافلة قال له إيه؟ نفقتك في الحج ذهابا وإيابا علي. حاتم الأصم رفع يده إلى السماء وقال اللهم كما دبرت لي فدبر لأهل بيتي. أنا شفت الجمال معاي هناك. بقى هناك إيه اللي يحصل؟ أمير البلدة بيلف في الحر، عطش عاوز يشرب، فبعت الوزير بتاعه قال له هات لنا شوية مية ساقعين. فطرق باب حاتم فأخرجوا له كوزا من الماء، كوز مية بارد، فشرب وارتوى. تخيل انت بقى كوبايه ميه جالك في عز الحر ميه ساعه. فقال الله ما اجمل هذا الماء، من اين هذا الماء؟ قالوا من بيت حاتم. قال حاتم الذي ذهب الى الحج الرجل الصالح واخرج من نطاقه، نطاق الرجل ما يتنطق به، حزام كده بيربط على الوسط يحطوا فيه الايه المحفظه، الجواهر، الحاجات القيمه اللي معاه، واخرج الجواهر وحطها في الكوبايه. وبعدين قال ايه الملك ده؟ من احب الملك فليصنع مثل صنيعه. فالجماعه اللي حواليه كل واحد هيطلع حته الذهب اللي معاه ويحطها في الايه؟ ويحطها في كوز الميه. كوز الميه بعد ما كان جاي مليان ميه رجع وهو مليان ايه؟ مليان ذهب. خلي بالك بقى الوقفه هنا يا كرام. لما دخل الكوز ده البيت، اللي في البيت كلهم يفرحوا الا البنت اللي اذنت لابوها انه يمشي قعدت تعيط. قالوا لها بقى عاوزين نفهم، عاوزينك تقولي لنا انت ليه دلوقتي بتعيطي؟ هو انت وش فقر؟ يعني لما ما كناش لاقيين وما كانش حيلتنا كانش في بكاء، لما ربنا وسع علينا دلوقتي تعيطي؟ قالت يا أمي نظر مخلوق إلينا فاغتنينا، فكيف لو نظر الخالق إلينا؟ هذه نظرة عبد لعبد، فكيف تكون نظرة الرب إلى العبد؟